السلام عليكم. اليوم عندنا المريض حيدر حسين من النجف، عمره 33 سنة، وزنه 70 كيلو. عنده معاناة انزلاق غضروفي بين الفقرة الرابعة والخامسة والعجزية الأولى. وعندنا الرنين مالته موجود، الرنين قديم ورنين حديث. نريد نعرف من عنده ايش صار له، هو متأثر بهذا الانزلاق وشلون كان عايش هاي الفترة وش قد المدة مالته. حيدر ايش قد صار لك بهذا الألم؟ حياك الله مولاي. والله تقريبا يعني سنة 2015. اي هذا آخر رنين جبته لك تقريبا الرنين الرابع. بل راجعت أطباء هواي كلش هواي، حتى المنظم هذا هنا اسمع هواي راجعت. فأكثر الأطباء قالوا لي يحتاج لك عملية. الألم اللي بدأ عندي ضغط على الأعصاب وخاصة على رجلي الجهة اليسرى. اي فحيل أذاني بعد. هسه أنت حتى بوقفتك اكو عندك اوقف لعديل، خلي جايبين عندك شكل وجهك لهنا. هذا العواج هنا جاي لهنا، الحوض لهنا، الورك، يعني عندك عواج كلش قوي شكل صاير. احنا لازم يتعدل. هسه اذا اضغط عليها راح يصير الم عندك قوي، ما اريد اضغط عليها هسه لان احنا مو بصدد العواج، لان عندنا الفقرات شويه متاثره، وخاصه عندنا انحراف بالفقره الخامسه، ضاربه الغضروف الفوقها والغضروف الجواها. هاي الفتره كلها تاخذ بس مهدئات ومسكنات، لو اكو وياها شيء. اي ابر شيء اضرب ابر. خذيت ابر هواي، مسكنات هواي خذيت، ما جاء تستفاد منها. ما يعني جزء انام بس. مجرد نوم يوم انا اريد. هذا عندنا احنا بالنسبه لك. انت جبت لي الرنين القديم والجديد. القديم ب 2016 وهذا عندنا القديم. هذا الانزلاقات نفسها موجوده ولكن مو بشده قويه اللي بين الخامسه والعجزيه الاولى. هذا مو الشده مالته قويه. لما نجي ليش أنا طلبت من عندك الرنين الجديد؟ حتى أعرف آخر شيء شنو اللي صاير. هذا عندنا آخر شيء الرنين الحديث مالتك. هذا هاي الفقرة الرابعة وهاي الخامسة، هذا الانزلاق موجود هنا. وهذا اللي بين الخامسة وهاي العجزية، هذا اللي هسه صاير عندنا بالنسبة مالته كلش عالية. ضاربات القناة الشوكية للعمود الفقري. هذين الاثنين حتى انه تشوف سواد بيهن بسبب قلة مادة الجيلاتين بيهن. اما نشوف هذين هسه لونهن بياض، يعني الجيلاتين نسبته موجودة كاملة بالغضروف. اما هذا الجيلاتين سايل حتى بين الرابعة والخامسة، سايل على القناة الشوكية. التسهيل من الله. احنا معروفة عندنا انه فترة علاج الغضروف من 6 أسابيع إلى 8 أسابيع حتى يكتمل. لكن احنا بالنسبة لجلساتنا تقريبا نعطي معدل لها. فترة علاجك بالنسبة لحالتك والعواجل اللي صاير عندك بالحوض ما يقارب 8 جلسات، ولكن تتبع ال8 جلسات جسمك، قابلية جسمك للشفاء. إذا جسمك يتقبل الشفاء بسرعة راح يتقل هذا عدد الجلسات، وإذا مناعتك مو قوية لا راح تبقى على هالعدد هذا، يلا تكمل. غير هاي بالنسبة إن إحنا عندنا فترة ثابتة اللي هي من 6 أسابيع إلى 8 أسابيع إلى أن يلتئم هذا، ينسحب عندنا المادة الجيلاتينية، تنسحب المكانها، ترجع إن شاء الله بشغلنا راح نرجعها. وعندنا الغضروف يلتئم الجرح مالته بهالفترة هاي. عندنا المشكلة إنه اللي موجودة إنه أنت عسكري، راح تروح لالتحاقك وراح تجينا بالإجازة. نحاول شلون بيننا وبينك نرتب فترة المراجعات والجلسات حتى نتلافى هذا الحالة اللي عندك. تسهيل من الله. هسه راح نبدأ بعلاجاتنا. خلي نشوف ايش قد نسبة نزولك ولي وين توصل. نشوف العصب. هذا آخر شيء. هذا هسه صار عندك ألم. اصعد. تقدر ترجع لي ورا؟ ما اعتقد. صار عندك ألم؟ ألم قوي. انزل على اليمنى. الألم هنا.
انزل على اليسرى. صار اقوى. اي ليش؟ لان انت اساسا رايح جسمك مدفوع لهنا، مبتعد عن الله بسبب الالام. جسمك جاي يندفع لهنا مو بيدك، وانما بمرور الوقت انت شويه شويه يعني انت هالشكل طبيعي، بس من كثره الالم بديت هالشكل انبنى جسمك على العواج. هذا سبب لك مشكله دور ثانيه اللي هي العواج اللي موجود بالعمود الفقري والحوض. هذا ان شاء الله بمرور الوقت بالجلسات نعدلهن، اضافه للتمارين اللي انت راح تمارسها وياي. نبقى انا وياك متواصلين على الجلسات وعلى التمارين. هسه نتوكل على الله نجي للعلاج. هسه انا اشيل رجليك، حاول ترخي نفسك. بدا الالم الى هذا الحد. الالم صار بذاك الصوب لو هنا؟ هنا ماكو عندك الم؟ هنا الشد هنا صار بالعضله. ماشي. هنا هسه هذا حدك؟ ما تقدر اكثر؟ وين صار الالم؟ بالورك بالظهر جاي تحس؟ جاي تحس هنا؟ تحسه بالعظم؟ اكثر شيء هسه عين حيدر شو يريد من عندك؟ تندار لي هنا لهالصفحه. رخي بجسمك، رخي. رخي جسمك. عاشت ايدك. رخي. حسيت بيها شلون انسحبت؟ مدد العدل عني. ألمها قوي حيدر؟ ألم قوي؟ شوف لي ألم أكب بطنك. هذا هذا جات اشوف تتألم. تتألم. ماشي. شوف لي هاي العضله هناك جوا بيها الم، مو هذه اللودة ألمها قوي. اي شوف هاي تأثيرها كلش مو زين. ان شاء الله بالجلسات شوي شوي راح يصيرن زينات. انقلب لعنا على وجهك. احنا عندنا المشكلة بهذن الفقرات، نريد بحل الله خاصة عندنا الخامسة هذا بيها انحراف كلش قوي، مؤلمة بيها ألم. مو رخي لي جسمك. بعد رخي. بعد رخي. بعد رخي. رخي بعد حيدر. ايه رخي ليها حتى ترتاح من الحين. وبعد ليش حيدر؟ طلع الهواء من صدرك مرة لوغ. بعد بعد رخنا.
جاي شوف شلون جاي ينفتحن. ايه هذه كلها سببها جسمك من الآلام، لا تقدر تحركه، لا تقدر تساعد نفسك بيه. ارخي ليها. أنا أسويها رخيها إيه إيه دن اللي قدام، اطبق لي رجليك، ركبك افتحهن وسدهن، حركهن اكثر، بعد اكثر، استمر بيه. ايه حرك لي بس اليمنى، ايه اليسرى، ايه هذا هو. حيدر تعالي لي هنا، شبخ على هاي ظهرك، على راحتك، لا تنتج على يديك، خليها على هاي الرجل الثانية. ايه اعطيني هاي اليد، اريد نحرك بعد. يا اللي انفتحت عندك حسيت بيها لو لا؟ يا هن الفتحان ما تدري بيها، لان كل العمود الفقري صار. ما شاء الله. هنا تعالي. جاي نسحب ظهرك تصبيح. هسه بعد راح اسحب، شوف الفقرات جات تنفتح ايه هالشكل، هاي فتحه. ها حيدر قل لي انسحبت؟ جات تشوف ظهرك انسحب، هاي من هنا مشدوده،
هنا تحس بيه اتحاد؟ ايه كل شيء. هاي راح نبقى مدة من 10 دقائق إلى ربع ساعة تسهيل من الله. هسه بهذه راح نشوف الآلام اللي عندك، ننتظر بهالوقت كل 5 دقائق نشوف الآلام اللي عندك، وإن شاء الله خير. ان شاء الله. بارك الله. حيدر هذا اللي نجي نسويه، نسوي سحب للعصب، العصب الوركي نريده شوية يبتعد وترتاح من عنده. هسه صار ألم عندك؟ ما عندك مو؟ شوف لي هسه زاد الألم مو؟ هسه أكثر قوي صار؟ إيه شوية تحمل لي إياه بس خليه اتحمله شوية. جاي نزيل؟ نزل جو الألم؟ جو هسه صار هنا يا ميدي؟ ايه تحمل شوية. رخي كله هنا جويدي مو؟ رخي لي جسمك، خله طق اصابعك. خلصت عيني. هسه هذا كملنا السحب مالته، وان شاء الله نريدك انت بعد بالتمارين نساعد انا وياك حتى نكمل علاجه بالجلسات الجاية. أهم جلسة عندي إلك الجلسة الجاية الثانية اللي هي بعد يومين تجيني بيها. قوم هنا، هذا هو. ايه اقعد. ايه خلي طق نركبك. قوم. ايه هذا هو. هسه تمشي لي شوي بعد عيني. ارجع اوقف يمك. انزل لي اي شكل براحتك. احنا كان اللي هنا يوصل. انزل هسه. ايش قد نزلنا؟ شوف ايش قد الفرق. بقى هذا التسهيل من الله بهالجلستين 3 توصله بالتمرين مالتك. شوف رحمه من الله ايش قد نزلت. الحمد لله والشكر. هذا الشغل مالتنا ايش قد انطى مجال بالعصب الوركي. هذا شويه راح بالتسهيل من الله باليومين راح يخفف لك الالم ان شاء الله. ماشي عيني؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ما عندك غير العافيه. الله يعافيك. جزاك الله خير.